عشاق البينات باتر رح يحبوها كثير. هي وصفة شوكليت بينات باتر شوكليت تشيز كيك. ingredients نبلش بكاسة بينات باتر، كاسة وثلث سكر، رح يكون معنا 4 بيضات حجمهم كبير بيستحسن يكونوا بحرارة الغرفة، ثلث كاسة ويبنج كريم، ملعقتين صغار فانيلا، وكاسة وربع شوكولاتة اللي هي سيمي سويت شوكولات. بدنا نحتاج بالنسبة للقالب، القالب المتحرك القعر طبعا، ولازم نلفه بقصدير، ويستحسن نلفه على طبقتين بالقصدير، وراح نحطه بصينية أكبر لما ندخله على الفرن، وراح نحط فيه مي مغلية تقريبا توصل لربع القالب. هذا بالنسبة لمكونات التشيز كيك. والمكون الأساسي اللي كنت رح أنساه هو الكريم تشيز. محتاجين 32 أونس من الكريم تشيز. بالنسبة للتغطية رح نحتاج 9 أونس من شوكولاتة، من 9 ل10 إذا بتحبوا الشوكولاتة كثير. بدنا نحط معه نص كاسة ويبنج كريم، وبنحط على حمام ماء بخاري اللي هو حمام مياه. الشغلة الأساسية إنه ما لازم المي تدخل الصحن أبدا، فقط نحن محتاجين للبخار. القعر بدنا كاستين أوريو مطحونين مع 3 ملاعق زبدة دايبة. بنبلش بالشغل، خلينا نبلش سوا. لعمل القاعدة حكينا إنه نحن نحتاج كاستين أوريو مطحون، ومحتاجين ل4 ملاعق زبدة دايبة نحطها معه. القاعدة للتشيز كيك. بسينا الأوريو منيح بالقالب. برجع بأكد إنه لازم نلفه بالفويل لأنه رح نحطه بمي، وما بدنا المي رح تفوت على القالب لجوا. وبنخليه بالبراد على بال ما نخلص. كنا بدنا 32 أونس من التشيز، الكريم تشيز. رح نفتحهم مع كاسة وثلث من السكر. هسا رح نضيف كاسة البينات باتر اللي هو الفول السوداني. قلنا بدنا ثلث كاسة من الويبنج كريم، كريمة الخفق. بدنا ملعقتين فانيلا سائلة، ومنخفق. هلا بيجي دور البيض. قلنا بدنا 4 بيضات بحرارة الغرفة، بيكون حجمهم كبير. وبنخفقهم بيضة بيضة. بعد ما خفقنا البيضات ال4 بيضات وحدة وحدة مثل ما اتفقنا، ونخلطهم منيح، بنحاول عاد بالسباتشولا نعمل الخليط ليتجانس. هلا دور الشوكولاتة. الشوكولاتة نحن قلنا عندنا كاسة وربع من الشوكولات. بنضيف الشوكولات على الخليط. بهاي المرحلة ما بدنا أبدا نخلط مثل ما خلطنا وقت البيض، بدنا نكون بطريقة الفولد وبخفة. بهاي الأثناء نحن لازم نكون حمينا الفرن على حرارة 350 فهرنهايت اللي هي بالسيلسيوس 177 سيلسيوس. لازم تفوت على فرن محمى مسبقا، وهي خطوة كتير مهمة. قالب التشيز بعد ما تركناه الأوريو تبرد شوي بالبراد، بنضيف الخليط فوق. نعطيه كم خطة هيك بس مشان يتساوى. نحطه بالصينية. قلنا لازم يكون في صينية أكبر شوي. وبنجيب المي المغلية. المي تقريبا لازم توصل لثلث القالب، قالب التشيز كيك. بنحط القالب بالفرن المحمى مسبقا على حرارة 350 درجة 177 سلسيوس. نسكر عليه
وبنتركه من غير ما نقرب عليه لمدة من 55 ل 70 دقيقة. في نقطة كثير مهمة، إذا لاحظنا إنه الوجه بلش يتحمر بكير كثير قبل الوقت اللي لازم نشيله، بنجيب ورقة فويل وبنحطها على وجه القالب لبين ما نحس إنه نحن حواف القالب صارت ثابتة بس قلبه بعده لين شوي، بنشيله من الفرن وبنتركه ليبرد. بس نشيله من الفرن نرجع لكم بعد مرور. أنا بالنسبة إلي بفرني أخذ 55 دقيقة بالضبط. بنشيله من الفرن، لازم نكون حريصين لأن المي عم تغلي، ونحركه شوي شوي عشان ما نحرق ايدينا. شوفوا كيف قوامه على الجنب بين انه استوى وعم يفسخ عن القالب، وبالنص عم برج. هيك المفروض يكون. انا بنص الطبخة حسيت انه صارت الجوانب تغير لونها على السريع، فغطيته بفويل من غير ما احكم الاغلاق، خليت الفويل على وجهه بس. بهاي الطريقة بنشيله بكل حذر وبنحطه على الجنب وبنتركه ليصير بحرارة الغرفة، وبنحطه بالبراد لمدة 5 ساعات، وبعديها بنحضر التغطية تبعته. هلا بدنا نجهز للتغطية. قلنا نحن بنحتاج تقريبا كاسة ونص من الشوكولاتة اللي هن 10 أونس تقريبا. ابني اقترح انه نضيف اللي بدي احطه للزينة، ضيفه كمان مع الكيك اللي هو الريسس. بدي احط اللي كمان شوي بتعطي طعم البينات باتر مضاعفة زيادة. بدي احط نص كاسة ويبنج كريم. المي عم تغلي. بعد ما ذابت الشوكولاتة بنطلع الكيك وبنبلش بالتزيين. وأجمل الفقرة. بنحاول نحطه شوي شوي لأنه نحن بدنا إياه ينزل على الأطراف بس ما يغطي كل الأطراف. هسه اجى وقت الزينة. قطع الميني ريسس كمان كل وحدة قطعتها بالنص قطعتين، طبعا هاي شيء اختياري. وكمان الروست بينات شوية مملحة. شكرا لمتابعتكم، بتمنى تكون الوصفة عجبتكم. بينات باتر شوكليت تشيز كيك. بينات باتر شوكليت كيك بالصحة والهنا. Peanut butter chocolate cheese cake. Exact same thing you said last time, Mom. بينات باتر شوكليت تشيز كيك. تعالوا بقى شوي شوي انت كمان صح؟ Yes, slow down. بينات باتر شوكليت تشيز كيك. شو؟ You're not gonna say thank you? أنا قلت لهم شكرا لكم لمتابعتكم بالأول. No, you just say Yeah, ما خلصت one last one. استني ماما. One last one. لا عندي عالم انت كمان. شكرا لمتابعتكم، بتمنى تكون الوصفة عجبتكم. شوكليت باتر. Oh my god. ليه آخر مرة بعمل تشيز كيك بحياتي. طب يلا. البنت انتبهت. ان شاء الله تكون الوصفة عجبتكم. شوكليت Peanut butter chocolate
شكرا لمتابعتكم، ان شاء الله تكون الوصفة عجبتكم. بينات بتر Anita,